الان تمزمزت في العسل انت ورابطك صح؟ يلا نزل العشاء يلا يا شو نزل العشاء ما جبته انت؟ ها؟ ما جبته وياك؟ شو ما جبتوا انتوا تقدمتوا خطر العفش كله ما تقدمنا احنا الحين مرتضى قال تقدمه وبيجيب هو هذا كلام من عنده العشاء. لا تستهبلوا علينا، العشاء في سياراتكم. والله ما في سياراتنا يبا العيش وين؟ احنا ماشيين شلنا بس ذي السندات. وين العيش؟ يخلص علينا. يعني ما شلتوا العشاء؟ ما جبنا العشاء، هو قال لنا روح وانا بجيك. وانت ما شلتوا العشاء؟ دقيقة يا جماعة الخير، تتكلمون والله جد. اي والله مو بندين، والله ما اخذناش. يعني شو رايك الحين؟ يعني جاي متعنين جواي. يعني ضربنا مشوار يقولون ما في عشاء يعني. اصبر دقيقة، الجدر وينه؟ من شال الجدر؟ الجدر انا شايله وحطه بالسيطرية. فيك شيف حركات بدأت. شيف ابو محمد شوف لك حيل سهل. العشاء وينه؟ والله ما بندي يا ابو محمد. انت جاي وياه انت حطيته في سيارة ما ضياء. قص عليك انا مركب الاغراض. شلتهم قلت لي راح امشي بالاغراض. العشاء وين وديته؟ لا يكون كلته. صدق بخل الجدر كامل. مسوي له مصيبه. يا جماعة الخير صلوا على النبي، صلوا على النبي، ما يخالف عاد ابو محمد. دقيقة عاد ابو محمد، انتوا يا شنبك دقيقة. انت والله انت اللي شوف طجران اشرب بعينه اشرب بعينه طجران. يا ابو محمد دقيقة عاد الصادر نتهوش عشان عاشق. خلاص يروح اي واحد الحين المطعم ويجيب لنا صحن فلافل وطحينية. يقول لا تضحك. راح نجيبه. شلون يعني فلافل؟ شلون يعني؟ ما ادري انا. بالطول كبسه طبخه ابو علي. ما ادري عنكم. دقيقة من ما جبته وياكم انت. ما جبناه ويانا والله من التكايات بس. دقيقة حركات مسوي مقلب فينا. من اللي مسوي مقلب؟ من هو؟ انت. اقول لكم في عشاء ولا لا؟ محمد من شايف الطيران سوى بعين زي كذا حركها عين حق مريضي. يا جماعة الخير صلوا على النبي، صلوا على النبي. يا ابو الزيك تحت في بقالة انزل راح جيب تكفي 10 كيوس خبز بريضي. جيبني من هناك لهناك تقول لي خبز وبريد. يا ابو محمد انا اعتمدت على الشباب انهم يجونون العشاء. سوى بعيني كذا سواها شوف عشت ولا لا؟ سوى له وين وديته؟ في السيارة. وين سيارة؟ وين سيارة؟ هاي سيارة. وين سيارة؟ عندك انت في عشاء ولا ما في عشاء؟ دقيقة الصدر يا جماعة الخير. سيارة والله. وين دي؟ هاي سيارة. وين هاي ضيع. دقيقة اركب يلا. وين حط؟ العشاء موجود. بطل الله. وين العشاء؟ وين الجدر؟ وينه؟ في جح هنا في جح بطيخ في جح. لا في الجدر. احنا وين وديت الجدر؟ وينه؟ دقيقة انت وجهك طلعاتين. انت حق طلعان يا كديش. حق طلعان ما بي. وين وديت؟ شفت وين وديت؟ والله العظيم اني انا حاط الجدر هنا والله. بس ريح محمد شيف ذي انا شاك فيه. هو اقول يبغاك لا اشوكم انت ويبغى شر علي انا هذا اللي تبيه، هذا اللي يرضيك انت. والله الجح طيب. اطمق ما بعيش. وين الجدر؟ امسك كذا. وين الجدر؟ وين الجدر؟ انا حاطه هنا. ما ادري انا ما شلت، انا بريء انا. ابد ترى بيمشي. لا وين بروح فيه؟ تدري احنا يلا وصلنا هنا. واخر شيء تقول لي ما في عشاء. والله العظيم اني انا حاطه بيديني. ما يخالف يا جماعة الخير. لا يضيع علينا الوقت يا جماعة. ابو محمد راح انت يا ابو دويش جيبوا الجدر بالمزرعة وتعال. سويت فيا حطيت فيا. وين بتروح انت من جدك؟ انا اهم شيء الاجتماع واهم شيء ضحك وسعة الصدر العشاء. يعني نجي جواعه. ما عليه. دقيقة انا المحل عندي والله حلها ضياع. بسرعة البقالة 10 كيوس خبز و10 قواطي زبادي بسرعة. لا ابو محمد 10 كاس خبز 10
يلا وجهك انت يا مصطوف. انا وياكم بعد سيب القعده انا اركب شوف لي لحد السيارة. دقيقة والله ما تمشون، دقيقة والله ما ليه تمشون، ما نمشي؟ ما تمشون، دقيقة حلها ضياع. شوف قول له زبادي قول له زبادي. لا مو بزبادي، راح جيب جدر الكبسة موجود، الجدر موجود، وين هي جدك؟ موجود الجدر ملبدينه داخل في البر. اكيد منك انت تموت اقطع جلدك. من حط طلعات النكبات. اقطع جلدك انت. لا والله يا محمد. ايش رايك في الفكرة؟ الشيرها عليه الله عاد ياهيك بيسي يا جماعة الخير. الله يعطيه العافية عمي ابو علي، طبخ لنا الكبسة الطيب. دقيقة الدجاج وينه؟ لا الصراحة تبارك الله، تسلم ايدك يا عمي ابو علي. قام يتفنن، قام يحط باذنجان وجزر هذا يوم طلبتوا بالتغيير وملينا من طبخك يا ابو علي، ما زاد على الكبسه جزر وباذنجان. واذا مليتوا المره الجايه بيزيد لكم كوسه. الله يعطيك العافيه يا عمي ابو علي، كفو والله كفو. الجو طيب والطبخه طيبه، اهم شيء ذي. هذا غرامي في الكبسه يا جماعه. اليوم ما بقعد منه. شوف كيف. الله على الليمونه ذي. جيب الشطة. جيب شطة يلا خلاص بحط جهتي وجهة النوري بس. يبي تغيير، هو يبي تغيير. خلاص يبقى كل واحد طيب يحط اللي ما يبي، لا يحط هذا وانا ابي شطه. خلاص هنا خلاص سام هنا سام. اجل نحط على الجميع وخلاص. يا ججران تعال بعد عمري، تعال يا عمي تعال. تبي اخليك تجي يمي الحين؟ ترى سهله، خليهم يقومون الحين. رشه واحده شطه. جرب شطة. نضحك يا ابو محمد نضحك. هذه خذ الليمون واعصر جد الليمون على الكبسه كذا، شفته هاك ومع الشطه هكذا بدوي شكل. مع الشطه. وشوف عمك ابو علي بعد ما تفنن حط لك جزر هالمره. ادري لو ما شفت العشاء كان قلت هذا اخر طالع اطلع ياكل يعني. ايش دعوه عاد احنا ميتين، خلها اخر طالعه ما يعطى. اقوم. لا والله ما نستغني عنك، انت الشنب انت اللي تخوف الشباب بالشنب. بس والله الشنب طايل هالمره. ريضي ما بتعشي ولا احنا اعشيك بالعقاب؟ نتعشى متى نسافر يا بعد عمري، نبي لنا سفره كذا ان شاء الله. قريب وياك انت الندم. إيه. وانا اطلع وياك حتى 10 كل مره تقول كذا ولا جينا بنسافر. عاش الترتيب انا وياكم. محمد علي لا تضحك. يلا لا تضحك ابكي. تسلم ايدك يا عمي ابو علي. ادعوا له عمي ابو علي، ادعوا له. ام علي تعبانه مسكين، طبخ لنا ولا قدر يطلع ويانا، بس والله يا هي طبخه طبخه طيبه. تسلم يدينك يا عم. قررنا نسوي كتاب حق ابو علي حق الطبخ. نبيله زي ما فاطمه. لا تعرف من العالم؟ لا نفس كتابه بس ابو علي العالم ذا اسمه. توك مدعو هنا مسجد. بسوي له كتاب جد بسوي له كتاب. ما شبعت يا ابو محمد. كتابه بس